دقيقة ماركتينج برعاية 5 Sense Advertising, agence de communication et de conseil en marketing. مرحبا بكم في دقيقة ماركتينج. مرحبا. اليوم اسكندر باش نحكيو على البلان دو كوميونيكاسيون، خطة الاتصال. مرحبا. ايوه. دونك انا الحقيقة علاش حبيت نحكي اليوم على الموضوع هذا باسكو لاحظت اغلبية المؤسسات التونسية اللي يعملوا في الكوميونيكاسيون ils n'ont pas de plan de communication. يعني شو ان بلان دو كوميونيكاسيون؟ ان بلان دو كوميونيكاسيون هو تحط باريكلي شنو ما لي زوبيراسيون اللي باش تعملهم. باغ اكزومبل باش تعمل بوبليسيتي لافيشاج اوربان، باش تعمل بوبليسيتي في الراديو، باش تعمل بوبليسيتي في التلفزه. يعني كل هذا سو بودجيتيز ويتحضر بالمسبق. يعني مش حك راسك هيا برا نعملوا توا شويه سبونسورينغ، هيا برا نعملوا طريفه في شاجوربان. ونجم نقول لك اسكندر توا بري بليزيور ديزان داني ديكسبيريونس افيك دو كونسلتينغ افيك لي زونتربريز. نجم نقول لك اللي 99% باش ما نحبش نعموا بصفه قطعيه، لكن اغلبيه الساحقه نتاع الشركات التونسيه ما فماش ان بلان دو كوميونيكاسيون. العباد يصدموا ديريكتومون، هاو مره هكا ظهر له عنده برودوي عباره نعملوا له طريف بوبليسيتي ولا هذا. لكن تقول لي انت كيفاش شنو هما لي زيليمون نتاع لو بلان دو كوميونيكاسيون؟ اول حاجه لازم نحطوه في اطاره، فانا كونتكست احنا موجودين فيه، وهذا تابع ان دياغنوستيك اللي تعمل له بريالابل. على ضوء هالدياغنوستيك احنا اون سو فيكس دي زوبجيكتيف، اهداف معينه، نحطوا بعدها اون استراتيجي de communication ومن بعد سكون ابل ان بلان اوبيراسيونيل، الاجراءات اللي تخلينا نوصلوا للاهداف نتاعنا هذوما الكل. فما دي زانديكاتور تنجم تعرف بهم؟ بيان سور هو في الاخر يصير لي كي بي اي لي زانديكاتور دو بيرفورمانس نثبتوهم بور فوار اسكو احنا وصلنا لي زوبجيكتيف نتاعنا ولا ما وصلناش لي زوبجيكتيف. علاش؟ كونت اون دي زانديكاتور سا بيرمي دو رياجوستي. يعني اذا كان ما وصلتش الهدف نتاعي سيكو فما غلطه، لازمني نصلح روحي، يا نواصل في البرنامج نتاعي ولا نبدل ولا يعني مش فورسيمون ديما لي ديسيجن الكل نتاعي صحاح. اون سو رياجوست بروغريسيفمون. الاهداف نتاع الكوميونيكاسيون دون فاسون générale, quand on fait de la com, et en particulier de la publicité par exemple, هما ثلاثة أهداف. يا إما تكون الهدف هو باش تعرف بالماركة نتاعك، وإلا باش يولي العباد هدف سي دو فيغ ايمي، يعني يولي يحب البرودوي نتاعك أنت ولا الماركة، اي فيغ اجير. يعني اون انسيت لي جون على لاكسيون كيما حكينا الجمعة اللي فاتت على الكوبونينغ اونتر اوتر، سي دو فير دي اكسيون اللي تخليه هو يجيك لي باش يشري. مش معناتها كي نحكيو على اهداف هو فير كونيتر فير ايمي فير اجير، كل واحد وحده ينجم يكون اون كومبينيزون معناتها دو دو و دي تخوا كومبوزونت. وقتاش يحضر انيس؟ اسكو اول العام؟ اسكو دون فاسون جينيرال اسكندر ان بلان دو كوميونيكاسيون بصفه عامه هو ان بلان انويل. يعني على عام نحطوا نوار سور بلان توا على فان دو لاني شنو البيدجي اللي باش نحطوه عام الجاي في الكوميونيكاسيون، شنو ما لي مويان دو كوميونيكاسيون كون فا اوتيليزي. يعني قداش هو البيدجي هذا باش نحطوه في التلفزه، هو البيدجي هذا باش نحطوه في لافيشاج اوربان، هو البيدجي هذا باش نحطوه في تو سكي ماركتينغ ديجيتال. هذا على حسب الاهداف نتاعك انت بالطبيعه. يعني احنا قلت لك لا باز نتاع الخدمه نتاعنا هو الهدف. اذا كان عندك ان اوبجيكتيف كل شيء سو كلاريفي با لا سويت. ودايور هنا نحكيو على بليزيور افونتاج، سي كو كي نعرف شنو الهدف ونعرف شنو هما لي مويان اللي انا عندي ديسپونيبل، جو بو بريباري ان بودجي ا لافونس. واضح. داكور. دونك حاجه اخرى كي يبدا عندي هدف زاده تخليني نقيم الخدمه نتاعي، كنا نحكيو عليها توا على او نيفو دي كي بي اي. حاجه اخرى اللي كونه سا مو بيرمي دو مورغانيزي، يعني التنسيق ما بين لي ديفيرونت توت اي كيستيون دو كويرونس. يعني فما كيما قلت لك احنا المشكله الاساسيه واللي قاعد نلاحظها وحتى مع بعض الشركات اللي نشوفوهم معناتها ترافي لا كونستاتاسيون، هاو حك راسه عمل بيبليسيتي لنا، هاو حك راسه عمل بيبليسيتي غادي، وبعد يتسائل شبيه ما بعد ما عنديش انا مردوديه، وشبيه ما فماش سا رابورت با. بيان سور كو سا رابورت با على خاطر ماهيش تقازا راهو لا كوميونيكاسيون. واضح. سي اون ابروش كي سي فري يا دو لار مي اوسي يا بوكو دو سيونس. يعني معناتها اللي يحب يعمل اون اكسيون بونكتويل تنجم تنجح، مش ما تنجمش تنجح، مي لكن اللي فيه نتاعها باش يكون وقتي، والا ما مش ولا ما نجم يكون معناتها كي تعاود نفس الاكسيون هذيك مره اخرى راهي تنجم ما تنجح. احنا اللي نقولوه اللي كل لي زاكسيون دو كوميونيكاسيون كون في مدروسه. يعني حتى وكان ما نجحتش يلزم نعرف الاسباب اللي خلاتها ما نجحتش، وهذيك هي الاكسبيريونس، سي كون ابرون دو نو زيرور. ما فما حتى حد ما يغلطش. هو يظهر لي انيس بخلاف انه الشركات ما تعملش مخطط، يظهر لي فما برشا شركات ما تعملش تقييم.
هو اسمع نقول لك بكل صراحه اللي قاعد نلاحظ فيه هنا نتاعك اللي دز تخطف اي برا نعملوا هكا ومن بعد ما يهموش معناتها ما فماش كل ريميز اون كوز، يعني النقد الذاتي ما فماش. ومن اهم الحاجات يا اسكندر، وحتى كي نحكيو انا حتى تو مع دي كولابوراتور ولا غيره نقولوا العباد الكل نغلطوا، لكن المهم كونك نفس الغلطه ما تعاودهاش مره اخرى. واضح. ونتعلموا وناخذوا دروس من الحوايج اللي نعملوا فيها. هذا البلان، هذا هو البلان بلان دو كوميونيكاسيون. باختصار كنا نجموا نديفلوبيو اكثر، لكن اليوم في الوقت اون فا سو ليميتي ا سا. كنا مع البلان دو كوميونيكاسيون. دونك نعاود نذكر هو المخطط نتاع الكوميونيكاسيون نتاع الاتصال اللي باش يشمل استراتيجي كامله نتاع اكزاكتومون اون استراتيجي جلوبال دو كوميونيكاسيون دون فاسون جينيرال. سا سو في دون فاسون انويل. حسب ما فهمت اهم حاجه باش تحقق الهدف نتاعها يظهر لي. اهم حاجه كل شيء يخدم بالاهداف، ما كانش نقعدوا نعوموا ماناش عارفين فينا ديريكسيون قاعدين ماشي. واللي يحب بلان كوميونيكاسيون به يعمل اشهار في كنوز فهم. بيان سور. يعطيك الصحه نيس. دونك هذه كانت دقيقه ماركتينغ مع نيس. دقيقه ماركتينغ برعايه 5 Sense Advertising, agence de communication et de conseil en marketing.